قلت له ماشي مشكل، خاطي ال vote ومنا. قال لي خاطي ال vote. قلت له نجي نتورني معاك. قال لي شحال تحب تخلص وراس بابا اللي تحت القبر؟ قلت له كريم، انا وجهك خير، ما نسحق حتى دورو. انا نحكم فيكم براس بابا الله يرحمه ويوسع عليه. انا ما عندي ما ندير بدراهم. انا اقسم بالله الرزق تاعي الاول هو ال public ديالي. وجاي قال la vidéo، انا حنقول كلمة يعني directe، يعني دوكا soit الناس هذو اللي تحبني وتتبعني تعرفني كاش عامل وتوقف معايا وعلى بالها واش كاين، soit يا خويا ما تامنش ومن حقك، parce que انا نهضر هضره وكرهت، مانيش قادر نزيد نهضر parce que عييت، parce que مانيش نرقد كاع، parce que كان عيان، parce que مانيش نرقد، زعما ما رقدتش ولا ما نتمسكنش. هذا اللي يقول له ريع ما بركة ما تمسكن. نغال يا مروان président مليون. ودوك نكملوا la vidéo كيما نقولوا. c'est vrai، انا نقول لكم واش درت يا خوتي direct. عيط لي تعيطنا انا وكريم، خاطش هذاك الفيديو تاعي دار ضجه. c'est vrai دار ضجه والناس بارطاجاتو والناس شافتو منا. قلت له شوف كريم، قلت له من الاخر وصح، قلت له انا من عندي الفيديو نحاه، هذاك الفيديو اللي درتو انا، parce que انا ما نحبش نشاع ونشاع بفعايلي، ما نشاعش انا بفيديو كيما هذا. قلت له انا فيديو نحاه. قلت له انت انساني ما الحكاية ديالك. انا ما نكذبش عليك، انا اللي غلطت، انا اللي غلطت، انا اللي غلطت، انا اللي صح جيت عندك وسنيت الورقة اللي كان فيها 4 ورق، كان فيها سنيت. كي تقول لي ال live الاول علاش نحيتو؟ نحيتو parce que انا عييت، انا ما حبيتش نقعد نولي شايع بهذا المشكل. انا نحب نولي شايع بالخدمة ديالي، نحب نولي شايع بالخدمة تاعي ماشي بهذا المشكل. حبيت نحبس كلش، تفاهمنا انا هذا ما كان. ولا بالي بلي هذوك مورا الفيديو يقدروا يصراو لي مشاكل ويصراو لي، يصرى لي اللي يصرى لي. انا نعرف روحي باش نسوى، وانا نحب public تاعي، وانا في حياتي ما نويت نشيت mais ولا ندير عفسه هكذا. mais ما قلتلكش كريم تاك تشيت ولا عفسه ولا لا لا، قلت لك حاجة. انا انت مديت 30 مليون، لا انا ديك 30 مليون اديتها حقي يا خويا. معليش نقول لك حاجة، ربي يحفظك حبيبي، وان شاء الله تكونوا فهمتوا. واللي ما فهمش يا خوتي نقول له الله ان شاء الله تفهم، parce que انا والله ماني نشكي ومانيش حاب نغيظ حتى واحد. قلت لكم عندها واحد الشهر ولا 21 jours. oui مروان واش راك؟ يتمسكن ça va خويا لاباس، ما بالك مانيش نخدم normal ماشي مشكل. قال لي الخدمة راهي ثقيلة منا. عطاوني هذيك السومه. قال لي لا لا من حقك، خاطر كاين ال budget، يعني عنده دراهم، يعني عندهم دراهم.